صوفيا، صوفيا، أنا رايح عند فهيم العب دق طاولة. تعال شوي عيد، تكة صغيرة. إيش عن النسوان. شو بكي صوفيا؟ ولو عيد بتشد لي شوي بهالبوتين، ما عم بيطلع من اجري. هاتي اجرك تشوف. عيب، وانا قاعد ناطرك على دق الطاولة يا زلمة. اي وجعتني. هاي عيد عم بيعيد. يا شيري كيف فوتي؟ شو أول مرة هيدي، بس ما بعرف ليش هالمرة تزير هيك. رخي انت رخي، وأنا رح جرب شيله بفرد نتعة. okay يلا، 1 2 3. ها؟ آي يا ويلي كيف مزير، الله يساعدك يا عيد. شيري بقول لك شي، قصه قصه يقصه. بلا مخ انت، ولك إذا قصيته من وين بجيب لك غيره؟ خالصة بالمرة هيدي. طيب صوفيا، أول واحد كيف شلتيه؟ دغري طلع ما عذبني، بس هيدا ما بعرف ليش. عيد عنده 2، ولا مرة مخبرني هالشي. منك هين يا عيد، عيد برصاين. صوفيا، قولك إذا حميناه شوي ما بيصير يطلع؟ كيف بدك تحميه؟ بولع تحته قداحة. هاي وحش، ما بينتزع على القداحة؟ ولك ما عنده 2، الله يشبعك. طب عيد، بتعرف شو حبيبي، خلص قصه عمره ما يكون. أزبط شي، ما في غير حل. هذا المقص رح قصه من هون. يلا هيك بلا بنج. اخ شو وحش. يلا 1 2 3 وها. خي طلع واخيرا. رح كبه انا ورايح عند فهيم. فهيم شو عم تعمل هون؟ عيد عيد انت واحد جبير، قصيته بلا بنج وما انوجعت؟ مش عم صدق. كيف بدي انوجع كفهيم؟ حدا بقص بطين مرته بينوجع؟ بطين مرتك صوفيا؟ هلا البطين كان معلق؟ ايه البطين. ليش انت عيد خلاص بح مرتك عم تستعمل بطين؟ نقبل من وجهي، اطلع لبرا ولا؟ نطلع لبرا. قال انا بح قال. فشرت يا فهيم، فشرت. انا بعدني انا. قال انا بحل.